تحياتي لجميع المشاهدين. في هذا الفيديو أنا راح أشرح لكم طريقة لعب لعبة البناكل أو بيناكل. طبعا لعبة البناكل تتكون أول إشي الأوراق. لعبة البناكل تتكون من شدتين كاملين، يعني مجموعتين كاملين من الشدة. أوراق اللعب يعني كل مجموعة تتكون من 52 ورقة زائد جوكر. يعني اللعبة فيها جوكرين. الجوكر اللي هو هذا طبعا جوكرين، فيها جوكرين. اوكي. آه تتكون من مجموعتين من الشدة، يعني 52 ورقة بالإضافة للجوكر في كل مجموعة. فإذا المجموعة أوراق اللاعب في لعبة البناكل 106 ورقات، يعني اللي هو 52 زائد 52 104 زائد الجوكرين 106 ورقات. اوكي تمام. لعبة البناكل تتكون، هي عبارة عن لعبة شراكة. بكون اثنين، فيها لاعبين بيلعبوا ضد لاعبين. كل لاعب بيملك 18 ورقة ما عدا أول لاعب اللي هو على يمين الموزع الورق، بيكون معه 19 ورقة. بيبدأ اللاعب من اللاعب اللي على يمين الموزع اللي معه 19 ورقة، بحيث إنه بيحرق الورقة اللي ما بده إياها. بعديها هلا طريقة التنزيل بتكون عبارة عن مجموعة من 3 ورقات فما فوق من كل لاعب. 3 ورقات كيف؟ يا إما تسلسل، كما قلنا في فيديوهات سابقة مثل في شرح لعبة الهاند. مثلا التسلسل بيجي عنا شيخ، بعدين بنت، بعدين ولد. بس طبعا لازم يكونوا من نفس الشكل. ثواني. شيخ، بنت، ولد. مثلا نفس التسلسل هذا شيخ بنت ولد. اها. بيجي شيخ بعدين بنت وبعدين ولد، وقبل الشيخ بيجي الأصل أو الإيس. وبعد الولد بيجي 10 9 8 7، يعني هذا التسلسل 3 ورقات فما فوق. فقط هذا هو هيك نزول البناكل، انه بس بتنزل اي 3 ورقات، مش مهم مش كم مجموعهم. مش مهم كم مجموعهم كم نقاطهم. المهم تنزل 3 ورقات فما فوق. او الأوراق المتشابهة في لعبة البناكل اللي بصير تنزلها مع بعض، اللي هي بس رقم 3. يعني بدك تنزل 3 مثلا ديناري و3 سنك و3 بستوني، أو مثلا 3 ديناري 3 كبة 3 بستوني، أو يعني مهم 3 أشكال مختلفة من نفس الرقم، فقط الرقم 3 أو الأص الإيس. بتنزل أشكال مختلفة من نفس الرقم اللي هو الأص أو الإيس أو الثلاث. بس الثلاث والأص اللي بتقدر تنزل منهم أرقام متشابهة من أشكال مختلفة، اللي هو 3 أوراق فما فوق. تمام. آه، هلا طريقة التنزيل زي ما حكينا شرحنا لكم إياها. في عنا هلا لما الجوكر، في عنا ورقة البنكل. وين راحت؟ طبعا رقم 2 من أي شكل من أي لون هو يسمى البنكل. وفي عنا الجوكر. الاثنين والجوكر الاثنين والجوكر تستخدمهم، الاثنين أو الجوكر تستخدمهم مكان أي ورقة ناقصة عندك في التسلسل، حتى تمكنك إنك تنزل. يعني زي ما شرحنا في لعبة الهاند سابقا. آه، والراحة. مثلا عندك شيخ وولد. مثلا عندك شيخ وولد، في بيجي بينهم البنات، هي بتحط بينهم البنكل اللي هو رقم 2 من أي شكل أو من أي لون إذا كان معك، يا أما بتحط الجوكر لحتى يكمل التسلسل 3 أوراق فما فوق. تمام. أي نزول بتنزله، أي مجموعة متسلسلة بتنزلها. آه طبعا هلا انت لما تنزل الاوراق بعد ما تنزل اي مجموعة، الاولى او الثانية او الثالثة، انت وشريكك، هلا ما بصير تنزل الا على اوراق شريكك. كل واحد بينزل على اوراق شريكه فقط. ولما تنزل في اي تسلسل تنزل تستخدم الجوكر. فيك تاخده اذا كان معك الورقة اللي انت استخدمتها اللي استخدمت الجوكر مكانها. اما البنكل ما فيك تاخده في حال استعملته وكان معك الورقة اللي استخدمت مكانها البنكل. ما بتاخده، بس انما بتحطها وبينتقل بينتقل البنكل من اليمين لليسار، يعني للفراغ اللي بعده، للورقة الناقصة اللي بعدها بينتقل البنكل لإلها.
ما فيك تاخذ البنكل، بس فيك تاخذ الجوكر. طبعا الجوكر بس بتاخذه من عند زميلك، ما بتاخذه من عند خصمك. اللعبة كما قلنا فيها جوكرين. شو في عندنا كمان؟ في اي تسلسل، اي جروب بتنزله، اي اوراق انت منزلها على الارض، ما فيك تحط بنكلين اثنين، بس فيك تحط بنكل واحد. فيك تحط بنكل، فيك تحط جوكر بنفس نفس النزول بنفس الجروب اللي نزلته انت. يعني مثلا انت منزل هذا الجروب، تمام، شيخ بنت ولد، او مثلا حاطط هون، مثلا حاطط هون جوكر شيخ بنت ولد، وحاطط آه شيخ بنت، تمام زي هيك، شيخ جوكر، او لا عفوا نشيل البنت، شيخ جوكر ولد. بعدين بنحط بنكل، بصير هيك تحط بنكل وجوكر بنفس التسلسل. لكن ما فيك تحط بنكلين، فيك تحط جوكرين طبعا، شيخ جوكر ولد بنكل اللي هو الاثنين. شو في عندنا كمان؟ نيجي لطريقة احتساب النقاط. هلا الأوراق اللي بتحمل الأرقام من 3 ل6 تحتسب نصف نقطة لأي فريق. والأوراق من 7 للشيخ، يعني 7 8 9 10 11 12، 7 8 9 10، ولد بنت للشيخ، تحتسب كل ورقة عبارة عن نقطة. والقص أو الإيس يعتبر أيضا نقطة. البنكل أو الاثنين يعتبر نقطتين. الجوكر، الجوكر هذا يعتبر 4 نقاط. هلا كيف بيتم احتساب النقاط؟ الفريق اللي بخلص أوراقه أول، أي لاعب من أي فريق بخلص أوراقه كلها أول، بنزلها كلها على الأرض. طبعا أي لاعب بيلعب أي ورقة، أي نزول لازم يحرق ورقة. طبعا أي فريق بخلص، أي لاعب من أي فريق بخلص ورقه أول قبل كل اللاعبين، هو اللي فريقه بيفوز. أو إذا وصل أحد الفريقين ل 222 نقطة، هو الفريق اللي بيفوز. شو في عندنا كمان؟ في نقطة نسيت أحكيها، إنه هلا في كمان بنرجع بعدين بس أتذكرها. إذا لاعب من أي فريق نزل كل وراءه كاملين مرة واحدة، وأحد الفريقين كان منزل من أحد اللاعبين من الفريق الخصم كان منزل، فريقك بياخد زائد 51 نقطة، بينما الفريق الثاني بياخد 0 نقاط، 0 نقاط. بينما إذا أنت نزلت كل أوراقك مرة واحدة، وما في أي لاعب من اللاعبين الخصم أخذ نزل أي نزول، فريقك بياخد زائد 101 نقاط، والفريق الثاني بياخد 0. بينما أنت لما تخلص أوراقك، أي لاعب من أي فريق خلص أوراقه أول، طبعا فريقه بفوز، شو بياخد 21 نقطة زائد مجموع نقاط الأوراق اللي انتوا نزلتوها انت وشريكك، ناقص نقاط الأوراق اللي ما زال شريكك يملكها وما نزلها. تمام. شو في عندنا كمان؟ شو في عندنا كمان؟ حكينا عن الجوكر، عن البنكل. الجوكر والبنكل تستخدمهم مكان أي ورقة ناقصة. والجوكر فيك تاخده مكان، إذا أخذت الورقة اللي أنت بتحط الجوكر مكانها، إذا كانت كنت تملكها فيك تاخده. بينما البنكل ما فيك تاخده، بينتقل للورقة اللي بعدها أو النقص اللي بعده في نفس التسلسل. آه أنا تذكرت ورجعت نسيت، بس برضه هلا تمام. طبعا مثل لعبة الهاند، أي لاعب بيرمي ورقة، فيك تاخذ الورقة إذا أنت كنت بتحتاجها بدل ما تسحب من السحبة. طبعا في سحبة بتسحب منها، كل لاعب يجي دور بيسحب منها. نفس لعبة الهاند، إنه بتسحب سحبة، تسحب ورقة من السحبة وبتحرق ورقة ما بدك إياها. بينما فيك أنت تاخذ أي ورقة بيرميها اللاعب اللي قبلك إذا كنت بتحتاجها، أو حتى عادي ممكن تخليها معك وترمي أي ورقة ما بدك إياها. على عكس لعبة الهاند، إنه ما فيك تاخذ الورقة اللي بيرميها اللاعب اللي قبلك إلا إذا كان في عندك نزول.
بس هون مش شرط يكون في عندك نزول، ممكن تاخدها وتخليها عندك وترمي مكانها ورقة تانية بدل ما تسحب من السحبة. وايش في عندنا كمان، ايش في عندنا كمان. اه فيك تاخد اي ورقة من الاوراق المرمية على الارض اللي هي تسمى النار. هلا مثلا في عندنا هدول اوراق هيك مرميين على الارض، هدول هيك بالترتيب. اذا بدك تاخد اخر ورقة تاخدها هي لحالها عادي. اما فيك تاخد اي كرت طبعا من الكروت اللي نازلة. اذا اخدت كرت من الكروت اللي ورا بدك تاخده وتاخد كل الوراق اللي فوقه معه. تمام، بدك تاخده. اذا اخذت اي ورقة تانية غير الورق اخر ورقة انرمت على النار، فيك تاخده مع اي ورقة تانية من الاوراق مع الاوراق اللي فوق عفوا. اذا اخذت كرت اخر جاي مثلا في المنتصف من المرميين على النار لازم تاخده وتاخد الاوراق اللي فوقه. اخر نقطة، انه اذا نزلت انت هند كامل اوراقك كاملين وكان شريكك منزل، طبعا تاخذ 51 نقطة ناقص نقاط الاوراق، او نفس الشيء 51 نقطة. والفريق الثاني بياخذ صفر، يعني ما بينحسب الاوراق منزلها. هلا اذا انت خلصت اوراقك، مش ما بنحكي انه هند او هذا، اذا انت خلصت اوراقك قبل كل اللاعبين انت وشريكك بتفوز وفريقكم بفوز، بنحسب لك 21 نقطة زائد النقاط الاوراق اللي انتم نزلتوها على الارض، ناقص نقاط الاوراق اللي ما زال يملكها شريكك اللي هو بنفس الفريق. بينما الفريق الثاني بياخذ نقاط اللي هو الاوراق اللي نزلوها على الارض. بس من هون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا لكم على المتابعة. ان شاء الله يكون شرحي بسيط وسهل وواضح، ان شاء الله تكونوا تعلمتوا. واذا افادك هذا الفيديو كان ممتع ومفيد، بتمنى منك انك تعمل اعجاب للفيديو وتعمل مشاركة. ومش غلط تسأل اي سؤال انت مش فاهمه، انا ان شاء الله راح اجاوب عليك في الكومنت. وشكرا لكم على المتابعة والى اللقاء.